السلام عليكم اخواتي، كنتمنى تكونوا بصحه جيده. اليوم كنقترح عليكم حلوه كتجي سهله بزاف، بيان سور بدون فرن بدون طبخ، في دقائق. دونك والمكونات بسيطه بزاف. كنتمنى تجربوها. نحتاجو 250 غرام ديال الكوك. دونك الكوك اي كوك عندكم. دونك غناخذوا 250 غرام اللي غادي نديروه في شي صحن او في شي زلافه كبيره. بيان سور غادي نحتاجو الوغ بالنسبه لهذا باش غادي نخلطو. غادي نحتاجو بيان سور لو لي كونسونطري سكري. دونك لو لي كونسونطري سكري بيان سور على حسب الخليط. دونك غادي نخلطو بيان سور العناصر. غيجيو هادو بحال دي غفايلو، دونك يجيو زوينين وساهلين كيف ما كتشوفوا. غياخذوا شويه ديال الوقت ماشي بزاف. دونك غادي نحاولوا نخلطوا العناصر. عندنا جوج ديال العناصر بيان سور. غادي نخلطوهم جيدا بيان سور تجينا عجين اللي نقدروا نخدموا. دونك تقريبا تقدر تاخذ حك واحد ديال نيسلي. فوالا دونك غادي نستمروا في التخلاط. الوغ كيف ما كتشوفوا ملي خلطنا العناصر بيان سور الكوك، سمحوا لي دونك الكوك نورمالمون من الاحسن الا كان عندكم غليظ دوزوه شويه في مولينكس باش ما يكونش غليظ بزاف، باش كتجيكم بحال اون بات كيف ما كتشوفوا. فوالا كتجي كتماسك مزيان. دونك تقدروا تكوروهم ولا دونك كتجي بحال هكا، كتجي رطبه بزاف. دونك بيان سور دابا بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري. اول موديل ولا اول حلوه نقدروا نصاوبوا بهاد لاباط هادي. بيان سور نقدروا نديروا بحال هكا، نقدروا نديروا دي بول بحال هكا. دونك كنكوروهم بيان سور. هذه كتماسك معنا مزيان. دونك ما كتعذبناش في التكوار كيف ما كتشوفوا كتجي بحال هكا. دونك اما غنديروا لهم بحال هكا. نوريكم شكل ثاني. الوغ بالنسبه للشكل الثاني اللي تقدروا ديروه، غتاخذوا بيان سور شويه من هاد لاباط هادي، غادي تحطوها في شي صحن ولا شي حاجه، وتقدروا تزيدوا معها المنكهات بحال دابا هذا كيتباع بيان سور متوفرين عند موالين الحلويات. هذا بلوغو ديال بيش. دونك غندير شويه منه اللون باش تبدل اللون ديالو، ومنه المذاق ديال البيش. تقدروا بيان سور كاين بزاف ديال الالوان. دونك غادي نديرو هكا. من الاحسن نخدموا اليد باسكو معلقه شويه غادي تفقسنا. دونك نبقاو نخلطوا بحال هكا. الوغ كيف كتشوفوا ملي خلطنا العناصر جيدا، خلطناه مع الملون الغذائي. تقدروا ديروا بيان سور اي ملون عندكم. دونك دابا غنحاولوا ناخذوا اي مول عندنا ديال السيليكون بيان سور بحال هكا ولا باغزون. غناخذوا منه شويه ديال هذا. دونك غادي نحاولوا نورقوا مزيان باش ندخلوا في المول. بيان سور تقدروا تاخذوا اي مول عندكم، غير خصكم طاسيو مزيان باش كياخذ لا فورم ديال المول. دونك نديروا بحال اما عندكم مريضات ولا عندكم اي حاجه عندكم. فوالا كنقادوها مزيان وكنطاسيو بحال هكا باش كتجي تقريبا مقاده. فوالا تقدروا تاخذوا بيان سور اي شكل عندكم ديال السيليكون. دابا غادي نحاولوا نحيدوهم. فوالا كيجيو على هذا الشكل هذا. اي وريده اي حاجه عندكم كيجيو رائعين كيف ما شفتوا، ما كياخذوش الوقت بزاف. دونك هذا لو دوزيام موديل. غناخذوا لو ترويزيام موديل. تقدروا بيان سور تاخذوا نفس العجين وديروا به بيان سور اون اوتر كولور. الوغ الشكل الثاني بيان سور خدينا صحن بيان سور خاوي وزدنا فيه لو كوكو، الشوكولا كوكو بيان سور اللي ما كتكونش حلوه بيان سور بور لي غاتو، ماشي بحال جونغ نسكويك ولا شي حاجه كتكون بيور. لو كاكاو امير كنزيدو فيه بيان سور هادي. حاولوا بيان سور ما تخليوش لاباط
زعما محلوله خصكم تسدوها من الاحسن، حيت نواه كوكو دغيا كينشف. دونك هذا غادي نخلطو معاه كوكو، دونك شوكولا امير. الوغ ملي كملنا التخلط ديالو كيجي على هذا الشكل، كتجي بيان سور اون بات شوكولاتي. غتاخذوا بيان سور اي مول عندكم ديال السيليكون. دونك نحاولوا نملؤوا هذا السيليكون مزيان. بيان سور تقدروا تخليوهم كويرات الا ما عندكمش هذا ديال السيليكون ولا هذا، تخليوهم كويرات ديروهم في لي كولور. خصهم نعمروهم مزيان. بيان سور نحاولوا نقادوهم باش كتخرج لينا مقاده. من بعد غادي نحاولوا نخرجوها غير بشويه، باغاف هادي. فوالا دونك كديروا ان اوتر موديل. بيان سور غادي نوريكم مزيان في الاخر. تقدروا نعمروهم بشي حاجه كيجيو بحال هكا، بيان سور نوا د كوكو افيك لو كاكاو امير. دونك كنحاولوا نقادوهم بحال هكا. فوالا دونك لحد الان عندنا 3 ديال الشكيلات. بيان سور تقدروا تزيدوا اون اوتر كولور. الوغ بالنسبه للشكل الرابع بيان سور كتاخذوا نفس لاباط، غير هي خصكم كيما دايره لها انا خصكم تغطيوها حيت كتنشف. دونك غناخذوا شويه ديال الكولورون روز. تقدروا بيان سور ديروا اي منكه عندكم بيان سور، ولا اي لون عندكم بيان سور. دونك غادي نكملوا هذا باش يجينا اللون الوردي. الوغ كيف ما كتشوفوا ملي كملنا التخلط ديال هذا بيان سور دونك جا اللون ديالو وردي. دونك عمرنا هادو بيان سور. تقدروا ديروهم حريبلات، تقدروا ديروهم، انا عجبني هذا الشكل هذا ديال جا بحال الورده. دونك عمرناهم بيان سور. دابا غادي نحيدوهم، غير خصنا نطاسيوهم مزيان باش كياخذوا لا فورم. هادو بيان سور كيبقاو مده طويله، ولكن يكونوا بيان سور في ديروهم في شي، شفتي كيفاش كيجيو على هذا الشكل هذا لا كولور روز، كتجي غزاله بزاف. دونك خصكم تخليوهم بيان سور في اون بواط باش حيت الكوك دغيا كينشف. دونك فوالا تزيين بيان سور. غادي نمروا ليه منين نسالي هاد الكميه اللي عندي. دونك كما كيشوفوا كيجيو فنين. دونك نكمل البقيه. الوغ ملي كملنا العناصر كلهم اللي عندنا بيان سور التزيين كيبقى اختياري. هادي كيجيو بحال غافايلو، كنديروهم غير في نواه كوكو بحال هكا. تقدروا تحطوهم في دكاسات ولا تخليوهم جوست بحال هكا. الشكل الثاني حتى هو غادي نديروا له الكوك هذا اللي درنا بنكهه المشماش. حتى هو غادي نديروا له نواه كوكو كيجي على هذا الشكل هذا. الوغ الشكل الثالث اللي درناه بشوكولا، غادي نحاولوا ناخذوا شويه ديال نيسلي. نحطوا شويه ديال نيسلي، نديرو جوست في الوسط. فوالا كيجي في الوسط بحال هكا. نقدروا نديروا فيه دي بيبيت دو شوكولا بحال هادو اللي كيتباعوا بيان سور حتى هما عند اللي كيبيعوا الحلويات، اللي كيبيعوا بيتو الماتيريال ديال الحلويات. ديروا لهم شويه جوست بحال هكا بلي كولور. انا غيجيو على هذا الشكل هذا. بيان سور الرابع اللي كنا درنا هذا بلاغوم ديال فريز. دونك نقدروا نخليوه بحال هكا. الا عندكم لا غاناش ولا شي حاجه
سينون ديروا في دي كاسيت بحال هكا، دونك دي كاسيت تحطوا فيه بحال هكا يجي على هذا الشكل هذا. دونك فوالا كيف ما شفتوا بعجين واحد بجوج مكونات، جوست نوا دو كوكو و نيسلي كراميل، نيسلي بلوتو الحليب المحلى. دونك درنا 4 ديال الاشكال. الوغ ملي كيف ما شفتوا دونك هذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيجيو رائعين بيان سور في لا ديكوراسيون ديالهم، كيجيو فنين. دونك هادو هما اللي كنا صاوبنا لو كولورون ديال الفريز. هادو بيان سور بحال رافاييلو، هادو كنا زدنا فيهم بيان سور شويه ديال نيسلي مع هاد لي بيبيت ولا هاد الحبيبات ديال الشكلاط، وهادو اللي كنا درنا بالمشماش. دونك كيجيو رائعين كنتمنى. وهادو بيان سور كنا درناهم بالشكلاط. دونك كنتمنى تجربوهم. كيف ما كتشوفوا كيجي المنظر ديالهم راقي بحال هكا يتحطوا. دونك الا عجبتكم الفيديو ديال اليوم ما تبخلوش عليا باللايكات واشتركوا في القناه بيان سور باش توصلوا باي جديد، والى موعد قادم ان شاء الله.